نسيت ما قلت لكم، زيت وزيت بلدية حتى هي كتعطي واحد الطعم زوين. كنديرو زيت بلدية وكنخلطو معاها زيت نباتية. كنديرو معاها ديك البصلة اللي حكينا، بصلة صغيرة محكوكة، مع فصوص الثوم اللي هي قطعناها 4 فصوص ثوم. نحركوها مزيان، نحركوها مزيان حتى كيتشحروا. وملي كتشحر لينا البصله ديالنا مع ديك الثومه والزيت البلديه والزيت ديال النباتيه، كيتشحروا مزيان. كنزيدو معاهم واحد راس معلقه صغيره، عفوا معلقه صغيره ديال البزار. وإلا بغيتو الفول ديالكم يجي حار شويه كتزيدوا فلفله سودانيه حمراء. من بعد غنزيد واحد راس معلقه صغير ديال الزعفران، اختياري اللي بغى يديرو يديرو، ما بغاش يديرو ما يديروش. انا كيعجبني حيت كيعطي واحد شويه ديال اللوين للفول. ما عرفتو الفول دغيا كيكحل، واخا تقدروا تعصروا عليه حامض كيبقى شويه اللون ديالو مغلوق. داك اللون الزعفران كيخليه شويه عنده لوين زوين. كنضيفو